السلام عليكم واهلا بيكم مع درس جديد من دروس الصف الاول اعدادي. في درسنا النهارده بنتكلم على نون نيجاتيف انتجر باور. نمسك العنوان مع بعض جزء جزء ونفهمه مع بعض. نون نيجاتيف دي يعني معناها ممكن يكون بوزيتيف ممكن يكون زيرو، لان زي ما احنا عارفين ان الزيرو لا بوزيتيف ولا نيجاتيف. لو انا بتكلم على كلمه انتجر يعني معناها انا عندي هنا اللي هي الهول نمبرز بس بتكون بوزيتيف ونيجاتيف وزيرو، زي نيجاتيف 1 نيجاتيف 2 نيجاتيف 3 اند سو اون. والزيرو عندنا اللي بيكون لا بوزيتيف ولا نيجاتيف، والبوزيتيف نمبرز اللي هي بتكون 1 2 3 and 4 and so on. لو انا بتكلم على معنى كلمه باور، الباور اللي هو repeated of multiplication، يعني عشان اكرر المالتيبليكيشن هي دي معنى كلمه الباور. فانا عندي هنا شويه قوانين لازم اكون عارفها عشان نقدر نتعامل مع الباورز دي. فاول حاجه عندنا لو انا بتكلم على a over b to the power n times a over b to the power n، لو انا بتكلم هنا البيز ايكوال البيز اللي هي ال a over b equals a over b، وكان عندي هنا اوبريشن اللي موجوده اللي هي مالتيبليكيشن، فكل اللي انا بعمله بعمل ادنج للباور. طيب يعني ايه برضو مش فاهم؟ يعني لو انا عندي هنا 2 to the power 5 هعملها times 2 to the power 3. قال لي عندي هنا طالما البيز ايكوال البيز اكتبها زي ما هي وبعد كده اعمل ادنج للباور، فيبقى 5 plus 3 equals 8. يبقى في المالتيبليكيشن انا بعمل ادنج للباور. طيب لو انا كان عندي هنا a over b to the power n divided by a over b to the power n، في المالتيبليكيشن كنت بعمل adding للباور، في الديفايدنج هعمل subtraction للباور. فنفس الكلام لو انا كان عندي هنا 2 to the power 5 divided by 2 to the power 3، كل اللي هعمله بكتب البيز زي ما هي واعمل subtract للباور، هتبقى عندنا هنا 2 to the power 2. 5 minus 3 equals 2. طب لو انا كان عندي هنا a over b times c over d all to the power n، نقدر نقسمهم ان هي a over b to the power n times c over d to the power n. يعني ايه؟ يعني لو انا كان عندي مثلا 2 times x اللي هي 2x to the power 3، نقدر نقول ان انا عندي هنا الوحيدة 2 to the power 3 times x to the power 3. طيب 2 to the power 3 دي اللي هي equals 8، x to the power 3 اللي هي x power 3. نفس الكلام في الديفايد، لو انا عندي a over b divided by c over d to the power n، نقدر نستخدم distributive property فنقول عندنا هنا a over b to the power n divided by c over d to the power n. بنفس الطريقة لو انا عندي هنا 2 over 3 to the power 2، فنقدر نقول ان هي equals 2 to the power 2 divided by 3 to the power 2. 2 to the power 2 اللي هي equals 4 divided by our fraction اللي هي 3 to the power 2 equals 9. طب لو كان عندي power of the power يعني a over b to the power n وجاء عليها كمان power اللي هو power n، فنقدر نقول ان a over b to the power n times n. يعني لو انا عندي power of the power بعملهم multiplication، فلو انا عندي هنا 2 to the power 3 وجاء عليها كمان power 5، فكل اللي هعمله هكتب ال 2 زي ما هي. 3 times 5 equals 50، ف 2 to the power 3 to the power 5 equals 2 to the power 50. طيب تعال نشوف السؤال ممكن يجي لنا ازاي. يجي يقول لنا هنا find each of the following in the simplest form. 2 over 3 times 2 over 3 to the power 2 times 2 over 3 to the power 3. لو خدت بالك هتلاقي ان البيز في كل مرة 2 over 3، فنكتب 2 over 3 زي ما هي. طالما في المالتيبليكيشن يبقى انا بعمل ادنج للباور. هنعمل ادنج للباور، انا عندي هنا مفيش باور يعني معناها باور 1، محدش يقول ان دي باور 0. اي حاجة من غير باور يعني معناها باور 1. 1 plus 2 equals 3 plus 3 equals 6، فتبقى 2 over 3 to the power 6. تقدر تعملها multiplying بعد كده فتقول لي عندي هنا ان 2 to the power 6 equals 64 و 3 power 6 equals 729. تاني negative 1 over 3 to the power 3 times 1 over 3 to the power 2. ده انا عندي هنا نيجاتيف وهنا بوزيتيف. طب تعالى نبص على الباور. الباور هنا كان اود، اتفقنا لما يكون الباور اود وفي جوه النيجاتيف بنطلعه بره، فيعتبر السؤال دلوقتي نيجاتيف بره البراكت ونكتب 1 over 3 to the power 3 times 1 over 3 to the power 2. دلوقتي بقى عندي جوه البراكت البيز زي ما هي اللي هي 1 over 3، يبقى بكتب نيجاتيف بره اللي هو كان عندي ده نكتبه ملناش دعوه بيه ونقول عندنا 1 over 3 to the power 3 plus 2 equals 5. طالما البيز equal البيز وعندي multiplication بعمل adding للباور. تاني 3 over 4 times negative 3 over 4 to the power 2. أنا عندي هنا negative وهنا positive، بس negative وكان الباور even فمعنى كده إن النيجاتيف ده هيتشال، فنقول عندنا هنا 3 over 4
طالما مفيش باور يبقى معنى كده ان هي كانت باور 1 times 3 over 4 to the power 2. انا شلت النيجاتيف لان الباور عندي كان ايفن. في الدرس اللي فات قلنا لو كان الباور ايفن بنشيل النيجاتيف، الباور اود بنشيل النيجاتيف بس بنطلعه بره البراكت، فيبقى ايكوال البيز ايكوال البيز، فبكتب عندي 3 over 4 زي ما هي، بعد كده بعمل ادنج للباور 1 and 2 equal 3، يبقى انا عندي هنا 3 to the power 3 اللي هي equals 27، 4 to the power 3 اللي هي equals 64. تاني 4 over 5 to the power 2 times 4 over 5 to the power 5 divided by 4 over 5 to the power 4. كل اللي انا هعمله البيز زي بعضها بس عندي multiplication و division. في المالتيبليكيشن بعمل بلس والديفيجن بعمل ماينس، فبكتب 4 over 5 زي ما هي to the power 2 times 4 over 5 to the power 5، يبقى انا معنى كده انا بعمل بلس 5، الباور بعمل لهم بلس، ديفايد يبقى انا هعمل subtract للباور، فبقول له equal 4 over 5 زي ما هي 2 plus 5 equals 7 minus 4 equals 3، يبقى 4 to the power 3 equals 64، 5 to the power 3 equals 125. تاني question number 5 2 to the power 5 times 2 to the power 4 over 2 to the power 6. أنا عندي البيز زي بعضها، يبقى أنا هعمل simplify للنيميريتور الأول. 2 to the power 5 times 2 to the power 4 يبقى 2 to the power 9 over 2 to the power 6. بعد كده ده أنا هنا بعمل divide، يبقى بكتب ال 2 زي ما هي وأعمل subtract للباور 9 minus 6 equals 3 اللي هي 2 to the power 3 equals 8. 1 over 5 to the power 2 times 1 over 5 to the power 2. بكتب ال 1 over 5 زي ما هي 2 plus 2 equals 4 لأن في المالتيبليكيشن بعمل adding للباور 1 to the power 4 equals 1، 5 to the power 4 equals 625. 3 over 7 to the power 8 divided by 3 over 7 to the power 6. البيز equal البيز، يبقى بكتب 3 over 7 زي ما هي، وطالما أنا عندي divide يبقى أنا بعمل subtract للباور 8 minus 6 equals 2. 3 to the power 2 equals 9. 7 to the power 2 equals 49. Question number 8. Negative 2 over 3 to the power 5 times negative 2 over 3 to the power 2 divided by negative 2 over 3 to the power 6. اتفقنا في المالتيبليكيشن بنعمل بلس وفي الديفيجن بنعمل ماينس، يبقى أنا هكتب عندي equals negative 2 over 3 زي ما هي 5 plus 2 لأنها في المالتيبليكيشن، طالما عندي divide يبقى أنا هعمل minus 6، هتبقى equals negative 2 over 3 زي ما هي 5 plus 2 equals 7 minus 6 equals 1. negative 2 over 3 to the power 1 اللي هي equal negative 2 over 3. negative 1 over 4 to the power 7 divided by 1 over 4 to the power 6 times 1 over 4. اتفقنا عندنا هنا negative والباور odd بطلع النيجاتيف بره، يبقى ده النيجاتيف ملناش دعوة بيه 1 over 4 to the power 7 divided by 1 over 4 to the power 6 times 1 over 4 اللي هي ايه؟ ادي النيجاتيف مالناش دعوه بيه، ادي 1 over 4. 7 minus 6 equals 1 plus 1 equals 2. يبقى الانسر عندي هنا نيجاتيف 1 over 4 to the power 2. النيجاتيف ده بره مالناش دعوه بيه لان النيجاتيف ده اللي احنا خرجناه من اول نمبر، بنسيبه زي ما هو ما بيتغيرش 1 over 4 to the power 2 اللي هي الانسر هتكون نيجاتيف 1 over 60. في question number 10 بيقول لي x times y over z to the power 2. اتفقنا لو انا كان عندي multiplication او division نقدر نوزع عليهم الباور، ففي الحالة دي بنقول x to the power 2 بنوزع هنا الباور 2 على الاكس وعلى الواي وعلى الزد، فبنقول له x to the power 2 times y to the power 2 over z to the power 2. تاني 2x over 3y all to the power 4. نفس الكلام بنفس الطريقة، هقول له هنا عندي 2 to the power 4 times x to the power 4 over 3 to the power 4 times y to the power 4 equals 2 to the power 4 اللي هي equals 16 x power 4 3 to the power 4 اللي هي 81 y to the power 4. تاني question number 12 negative 2 and 1 over 2 to the power 2 to the power 2. اتفقنا power of the power بنعمل multiplication، فالأول عندي هنا هقول له negative 2 and 1 over 2 all to the power 2 to the power 2 اللي هي equals 4. طب ما احنا هنا عندنا عشان نعمل simplifying لازم نحوله ل fraction،
فنقول له هنا 2 times 2 equals 4 plus 1 equals 5. فبقى عندي هنا نيجاتيف 5 over 2 to the power 4. حولت عندي من mixed number لفراكشن. بعد كده انا عندي هنا نيجاتيف والباور even، يعني معنى كده الانسر هتكون positive. 5 to the power 4 equals 625. 2 to the power 4 equals 60. تاني x power 2 over y power 3 to the power 3. نعمل distributive property. يبقى انا عندي هنا ال x power 2 all to the power 3 لوحدها over y to the power 3 to the power 3. انا هنا الباور 3 اديته مره هنا عند الاكس ومره تانية عند الواي، فيبقى انا عندي power of the power، يبقى انا معنى كده ان انا عندي x to the power 6 over y to the power 9. x to the power 2 to the power 3 اللي هي x power 6. y to the power 3 power 3 اللي هي y to the power 9. تاني في question number 14. negative 4x power 3 y power 4 to the power 2 over negative 2 times x times y power 2 to the all to the power 4. هنعمل distributive property. أنا عندي negative 4 لوحدها to the power 2 x power 3 to the power 2 y power 4 to the power 2. كل الكلام ده over negative 2 to the power 4 x to the power 4 y power 2 all to the power 4. أقول له إيه؟ عندي هنا الباور even وجوه النيجاتيف، يبقى أنا هشيل النيجاتيف. 4 to the power 2 equals 16. x power 3 power 2، أنا عندي power of the power يبقى أنا هعمل multiplication x power 6. y power 4 power 2 power of the power يبقى أنا بعمل multiplication y power 8 over 2 to the power 4 equals 16. x power 4 زي ما هي. y power 2 y power 4 اللي هي هتكون y power 8. طب ما أنا أقدر أعمل simplifying دلوقتي. نقدر نعمل كانسل هنا لل 16 مع 16 y باور 8 مع y باور 8، يفضل عندي هنا x باور 6 over x باور 4. طب ما انا كده اقدر اعمل subtract للباور اللي هي x باور 2. 1 over 2 to the power 2 all to the power 6. يبقى نقدر نقول ان هي 1 over 2 all to the power 6. a باور 2 b باور 2 over c باور 3 d باور 4 all to the power 2. يبقى نقدر نعمل distributive property. a باور 2 باور 2 اللي هي بقت a باور 4. b باور 2 باور 2 اللي هي b باور 4. نعمل multiplying للباور. c باور 3 باور 2 اللي هي c باور 6. d باور 4 باور 2 اللي هي d باور 8. question number 17. انا اقدر اعمل simplifying الاول بعد كده نعمل الباور. فانا عندي هنا 5 باور 2 times 5 باور 4 اللي هي 5 باور 6. يبقى الاول النيميريتور هيكون 5 باور 6 over 5 باور 5 all to the power 2. طالما multiplying with the same base بعمل adding للباور. طب ما انا عندي divide نقدر نعمل subtracting للباور، يبقى تبقى اللي هي 5 to the power 1 لان هعمل 6 minus 5 equals 1 all to the power 2 اللي هي 5 to the power 2 which equals 25. اخر فكرة عندنا في درس النهاردة في x equals 1 over 2 y equals negative 3 over 4 z equals 3 over 2. find the numerical value of each of the following. في question number 18 بيقول لي x power 2 over z all to the power 3. الاكس عندي اللي هي 1 over 2، انا عندي هنا البراكت الكبير عليه باور 3. الاكس اللي هي كانت 1 over 2 all to the power 2 over اللي هي divide z اللي هي كانت 3 over 2. طب تعالى نعمل simplifying. هنعمل simplifying الاول 1 over 2 to the power 2 اللي هي هتكون 1 over 4. احنا اتفقنا ان divide ده بيبقى times 3 over 2 هتكون 2 over 3. في الديفايد بكتب عندي هنا الديفايد دي بتتحول لمالتيبليكيشن واقلب الفراكشن اللي بعده all to the power 3 divided by 2 equal 1 divided by 2 equals 2. فبقى عندي هنا 1 over 6 all to the power 3. 1 to the power 3 equals 1. 6 to the power 3 equals 260. دي الفكرة اللي أنا حليت بيها السؤال بتاعي. أنا كل اللي أنا عملته شلت الإكس وحطيت مكانها 1 over 2. الديفايد الأوفر دي خليتها ديفايد. الزد عندي اللي هي 3 over 2 all to the power 3. عملت simplifying للإكسبريشن اللي جوه البراكت الأول. 1 over 2 to the power 2 equal 1 over 4. الديفايد بقت times. بدل ما كانت 3 over 2 بقت 2 over 3. نقدر نعمل كانسل لل 2 مع ال 4 equals 2. يبقى أنا عندي 1 times 1 equals 1. 2 times 3 equals 6. 1 over 6 to the power 3 equal 1 over 260. وبكده نكون انتهينا من درس النهارده. يا رب تكونوا استفدتوا بيه وانتظرونا في الدرس اللي جاي ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.